كانت رفيقتي. يمكن بعطيكي قيمة كتير كبيرة بمجرد اني وجهلك الحكي إلك، يمكن حتى هاد الحكي يلي بدي قوله ما بتستاهلي. بيوم كنتي رفيقتي الوحيدة فترة من فترات حياتي، كنت بكره فيها تعدد الرفقات، أو يمكن إني اكتفيت فيكي. كنتي البنت يلي أحكي لها كل شي، البنت يلي لما أضعف أركض لعندها لتقويني، البنت يلي ما كانت تخبي عني شي حتى أدق تفاصيل حياتها. هاي الرفيقة يلي أنا وهي كنا عاملين مشاكل كتير ومجننين الدنيا كلها، البنت يلي ياما حاولوا يفرقونا بس كنا أقوى من كل شي وبقينا. بتصدقي يمكن أنا نسيتك، أو مو يمكن، أكيد أكيد نسيتك، بس صدقيني ما نسيت اللحظة يلي تغيرتي فيها علي وما عدتي مثل الأول. ما نسيت لما طلبتي مني بعد عنك، مع انك بتعرفي تماما انك كنتي رفيقتي الوحيدة. بس بتعرفي شو؟ أنا هلأ ماني ندمانة أبدا، بالعكس يمكن الله بعدك عني حتى يفتح لي مجال إني أتعرف على ناس جداد، على رفقاتي بيشبهوني، بحبهم وبيحبوني. وكتير فرحت إني ما بقيت مخدوعة فيكي كل هالسنين. ما بعرف ليش عم قول هالحكي هلأ، بس كل يلي بعرفه إني حبيت ذكرك بخسارتك إلي. وصدقيني أنا ما بكرهك، بالعكس بتمنى لك الخير، وكمان ما عدتي تعنيلي أبدا. بس رح أقلك كلمة أخيرة بتمنى تضل ببالك، أنا كتير بسامح بس مستحيل إني.